سلام، عاودت رجعت لكم فيديو جديد. اخر مره قلت بلي غادي نعاود ندير فيديو اخرى دازت عليها واقيلا 5 شهور. فريمون انا يوتيوبر ديال الله يحسن العوان. المهم ماشي هذا هو السوجي. ابار سا بغيت نهضر لكم على لو موا دو مارس. دونك كيف ما قلت لكم بغيت نهضر لكم على لو موا دو مارس باسكو هو اللي فيه لا جورني انترناسيونال ديال لي دروا دو لا فام. اي دونك كاين واحد الجروب فيسبوك اللي سميتو كتبتنا، ديال الناس اللي كيعجبهم يقراو الكتوبه. وهذا الجروب هذا اقترح اننا نقراو الكتاب ديال فاطمه المرنيسي اللي سميتو سلطانات منسيات في الاسلام. دونك هذا الكتاب هذا قريته في لو موا دو مارس. كملته في لو ديبي ديال افريل اي بغيت نهضر لكم عليه زعما دون مانيير تري كورت. فريمون فاطمه المرنيسي دارت واحد العمل اللي فيه واحد المجهود، بلي ريفيرونس ديالو وبكل شيء، يعني بالاثباتات التاريخيه. وهذا ما قلت شحال من واحد ما كانش عارف بلي كاينين ملكات اللي حكموا، ولا نقدروا ما نسميهمش ملكات حيتاش كاين بزاف الاسماء اللي كيتعطاو للشخص اللي كيكون عنده السلطه وكيحكم واحد المنطقه ولا واحد الدوله. والنساء حتى هما حكموا في واحد الفترات بزاف ديال الممالك ديال الدول الامبراطوريات في الفتره الاسلاميه، ولكن عمرنا ما هضرنا عليهم. يعني حتى في لي دوكيومونتير فاش كنتفرجوا فيهم سي غار فين كيهضروا على واحد الشخصيه نسائيه اللي كانت عندها واحد السلطه، ولا كانت في المجال السياسي اون جينيرال. دونك هذا الكتاب هضر لنا على جميع النساء المسلمات. يعني نقدر نسميها مسلمات ولكن بالمعنى العام، يعني ماشي بالمعنى الديني فقط. يعني نساء مسلمات اللي في الفترة اللي كان فيها الإسلام في هذيك الفترة وحكموا. يعني واللي عجبني كتر في هذا الكتاب هو أنها تكلمت بموضوعية، يعني ماشي كانت منحازة لواحد الطرف وضد واحد الطرف آخر. يعني حتى في الشرح ديالها لهاد النساء كيفاش وصلوا للسلطة، آم، حاولت انها تحكم على الفتره ديال الحكم ديالهم وشنو الاخطاء اللي داروا وشنو الاشياء الصحيحه اللي داروها. ولكن ايضا وراتنا حتى الجانب المظلم ديال هاد النساء، لانه كاينين النساء اللي وصلوا عن طريق الاغتيالات، عن طريق القتل. يعني هي ماشي كانت منحازه لهاد النساء اللي حكموا، وانما باش تورينا فقط انه كانوا نساء بطريقه او باخرى بغاو يوصلوا للسلطه. وفريمون يعني دازت عليهم بجميع الحقب التاريخيه، بجميع زعما بجميع المستويات وجميع المناطق اللي كانت في العالم. يعني كو سوا في في الشعب اللي كان في الفتره اللي كانوا حاكمين فيها الفرس، ولا الفتره اللي كانوا حاكمين فيها المماليك. دونك دازت لينا الفتره اللي كانوا حاكمين فيها الهند. يعني فريمون هضرت لينا بواحد الطريقه شامله. واكثر من ذلك هي طرقت لواحد المفاهيم اللي كانت عندنا واحد الضبابيه على المفهوم ديالهم. يعني شحال من مره كان كيكون واحد اللبس في الفرق ما بين المفهوم ديال امير المؤمنين والمفهوم ديال الخلافه. دونك شكون هو هذا الشخص اللي ممكن نعطيوه الاسم ديال الخليفه، وخصوصا العلاقه ديالها بالحكم ديال النساء، بما انه في الدين الاسلامي الخلافه كتقتصر فقط على الذكر. دونك الانثى لا يمكن في اي حاله كانت ان تكون خليفه. وهذا هو السبب اللي كيتبازاو عليه المسلمين باش انهم يرفضوا ان المراه تدخل المجال السياسي وانها تكون سيده سلطه في واحد المنطقه اسلاميه. دونك بدعوى انه النساء ممنوعه في الاسلام انها تحكم. دونك هي شرحت لنا المعنى ديال الخلافه، شرحت لنا المعنى ديال الفرق بينها وبين امير المؤمنين، الفرق بين الخليفه والملك ببساطه. وهاد المفاهيم هادو غادي يخليونا نفهموا بزاف د الحوايج واقعه في المجتمع ديالنا دابا. هي دونك فريمون سهلت علينا الطريق. وصراحه اللي زوين في هذا الكتاب هو انه في المستقبل ما بقيتش محتاجه انني نبدا نقلب على كل معلومه بوحدها باش انني نجاوب شي شخص اللي دخلت
في نقاش معاه في الموضوع ديال الحكم ديال النساء، ببساطه غتسول الشخص واش قاري هذا الكتاب ديال النساء، ديال سلطنة منسيات. الا كان ما قاريش غنقول ليه ندعوك سيدي ان تقرا الكتاب ثم يكون النقاش فيما بعد، حيت فريمون ما يمكنش تلخص ارغومون واحد الوغ هي كتبت كتاب قدو قداش. that's obvious no. المفهوم الاخر اللي هضرات عليه واللي عجبني صراحه بزاف وخلاني كنفكر، يعني فريمون هذا الكتاب من كتبدا حتى كتساليه كيخليك تفكر بزاف. هو بعض المفاهيم اللي هي دابا عندنا في المجتمع وكاينه في الدين، ولكن فاطمه المرنيسي بغات تقول لنا بلي المفهوم الحقيقي ديالها ما كانش هو هذا، او الهدف من هذيك المفاهيم ما كانش هو المفهوم اللي وصل لنا دابا في هذه الفتره. وعطات المثال ديال المسجد، وحسب الراي ديال فاطمه المرنيسي وحسب الاعتقاد ديالها والبرهنه اللي عطات في الكتاب، ان المسجد هو لم يكن الهدف منه فقط الصلاه كيف ما هو الان، يعني هو مكان فقط للصلاه وما عندوش ادوار زعما كبيره في المجتمع، في حين انها بغات تقول لنا ان الهدف الاول اللي كانت تعطى للمسجد هو انه ببساطه هو البرلمان حاليا. اذا البرلمان والمسجد كان الهدف منهم هو انهم يكونوا نفس المكان غير الاسم اللي مختلف، في حين انه مع الاسف المصطلح والمفهوم ديال المسجد لا كمكان ولا كفكره سياسيه بقات غدا مع الفترات الزمنيه اللي دازوا عليها بزاف ديال الحكام اسلاميين ولا مسلمين، يعني باش ما يوقعش خلط ما بين المفاهيم، حتى وصل انه مكان فقط للعباده، وان البرلمان لا علاقه له بالمسجد، يعني كتجيك باللي راه جوج اماكن ما عندهم حتى شي علاقه. في حين ان فاطمه المرنيسي كتامن باللي المسجد كان الهدف منه هو انه يكون برلمان، يعني مكان اللي كيتلاقاو فيه الناس كسوا رجالا او نساء، باش انهم يتناقشوا في المواضيع ديال المجتمع، باش انهم يلقاو حلول للشعب ويحققوا ليه المطالب ديالو، باش انهم ينصوا القوانين اللي غادي تكون، وهذا هو الهدف اللي كتامن انه كان من هذا المكان. ما نطولش عليكم، دونك كنتمنى ان هذا الفيديو ما تكونش ثقيله بزاف. غادي نجيو فيديوهات اخرين مستقبلا، غادي يكونوا على شي كتوبه اللي قريت، غادي يكونوا على peut-être d'autres sujets اللي ما عندهمش علاقه بالكتب ضرورة. وفوالا دونك نتلاقاو في فيديو جديده. سلام. ويت ما يمكنش نسالي الفيديو بلا ما نوريكم شنو لقيت هاد لا سيمين. دونك ما عرفتش واش كاع الناس اللي كيتفرجوا فيا دابا عارفين الهوس ديالي ب تو سكي فيكتوريان، تو سكي مهم اي حاجه عندها علاقه بال 18 سيكل. ولات عندي واحد لوبسيشن غريبه جدا، وليت كنقلب على اي حاجه كتكون مرتبطه بهذه الحقبه التاريخيه، وانا خارجه لقيت هادو. دونك هادو قدام، فين غادي ندير فيهم هنا الشميعات، صراحه عجبوني بزاف. وما عرفتش الصراحه حيت هما قدام وبدا كيتحيد منهم داك الدوغي اللي فيهم، ما عرفتش واش نصبغهم نعاود نصبغهم بالدوغي ولا نخليهم هكا. واكثر حاجه عجبتني هي انه فاش جيت نشوف انا كان كيسحب لي غيكونوا ميد ان تشاينا، دونك كيسحب لي غير مزورين. قلبت ولقيتهم made in England. I mean guys, made in England. المهم ما تدوش عليا، باي.